البعلوك. والمنطق. مرحبا بالاصدقاء ديالنا في كل مكان، كنسعدوا بالاشتراك ديالكم في القناة والاعجاب وكذلك التعليق. فرجه ممتعة في هذه الفيديوهات. اش بالك بوبو؟ Let's go. Let's go. لا. دجاج محمر. رفيسه، طاجين بالبرقوق. السفه المدفونه. رفيسه العميه، شوربه. النعامه. بسطيله. دجاج محمر، شلاضه. طاجين الحوت. لا. Côtelette، سوشي. بيتزا. تاكوس. كاين. العرب. شيبس. ويلي يا ويلي. بانيني، الرز معمر. مارو باللحم. ساندويتش ديال الطون، الحريره. اومليت بالخليع. الشباكيه. خبزه العجيبه. شعرية بمطيشه. تقليه. كاينه كاينه 200 درهم. خلي هادي. لحم الراس. كاين. شحال ربحتي؟ 100 درهم. 100 درهم. محمصه. حمامه، لوبيا. كرعين بالحمص. العدس. كاين 50 درهم. الحمص. سليلو. بسطيله ديال الدجاج. طون، برقوق. لحم بالبرقوق. الخليع، البيض بالخليع. طاجين. بيض مطيشه. سايكوك. سكسو. كاين شكلاطه. شلاضه، الكديد. واو. اللي سمع شي اكله عزيزه عليه يدير like و subscribe. يلا بركة من اللعب، نوض تحفظ حفظتك. واخا انا غنحفظ. 2 minutes later. صافي حفظت. كملتي لهاد الحفاظه في 2 دقائق؟ حفظت، هاك نعرض عليك. يلا. واخا تبداي الحرف الاول. هادي هي حفظ. حافظ، ابدا لي غير الحرف الاول وانا غنكمل. B. B B B B B B B. احمد. اسمح لي، B B. واخا تقول الحرف الثاني. لا، نقول لك حتى الحرف الثالث والرابع والخامس، نقول لك انا كلشي حسن. لا، غير الحرف الثاني صافي، ما نزيدش نقول لك. لا. عافاك. والحرف الثاني هو لا. بلا بي بلادي. مزيان، زيد. بلادي ها ها آ. و. و ها هواها. مهم. بلادي هواها في بلادي هواها في فمي، في لساني. زيد. وفي لساني وفي فين عاوتاني؟ واخا تكمل لي غير هادي. وفي يدي، في عروقي. العروق هما اللي غطرطقهم لي دابا بالفقصه. وفي دمي. آه، كنت عارفة، غير تلفت لي، أنا حافظ. يلا كمل. يو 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 يو. زغرت انتي احسن، عرفت مزيان. لا صافي، أنا نعرض معوض. يو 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 يمجدها قلبي. كمل. وخا نمشي نشرب. مشي، يلا كمل. واخا، يمجدها قلبي و وخا نمشي للطواليت. سير للطواليت. فكرني فين وقفت. عاود من الاول. واخا. واخا تقول الحرف الاول. واه واه، انا حافظ حافظ، غير تلفت لي. بنتي يا سعدي ويا فرحي على بنتي هدى، ولا تشطب لي طلامت من الشطابه ديال الزنقة. يا سعدي ويا فرحي على بنتي الحاجه. صافي مشيت فيها. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان عيسى. غندير مقلب ليونس. لا بحال هكا، ناري ناري. ويلي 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 ويلي. غنشوف واش غتشربها في قل من 2 دقائق. واحد، جوج، ثلاثة. مريم عيطي صالحيني مع ادم، عطيهم ضربه ديالنا كبرات، ما قادراش كاع نبكي كاع. تمني عاودوا لك عليا الخيط الابيض وصافي، عيطي لي انت، هي الحل الاخير اللي عندي. يلا تسناي تسناي. شحال بالخاطر اختي مريم. oh là là يا مريم، علاش زدتي معنا هاد المصنن هذا؟ صلحي فمك خانز. اختي مريم ما كندير على وجهك، قول لها تصلح فمها. ما ساكتاش، عندي فمي، ما عندكش الحق تسكتني. انت راه ما كتعرفش اللي تسكتني، ما انت خاطبني، ما انت مزوج بيا اللي تحكم فيا. راه غنقول لك شي جوج كلمات غادي تنخصي عليا هنا. لا انا غنبدا نبكي. شنو هو نبكي؟ انت ما كتسطيتش، حتى لك باغي تلعب عليا العشرة، انت ما كاين لا غتلعب عليا العشرة ما غتلعب عليا العشرة. ومن الاخر من الاحسن نعطيو لراسنا شوية ديال الوقت، نعطيو لراسنا شوية الوقت، ما كاين لا شوية الوقت لا والو. خصني سالينا سالينا سالات اختي، يلا سالينا العلاقة بيناتنا سالات. سالينا مريم، عيطتك تصالحينا فارقتينا مريم، صافي سيري اختي معاك، انت اللي فارقتينا، انت السبب. يلا حسداني حسداني. معاكم الأم المغربية اللي حرشات جميع العيالات المغربيات باش ينصلوا وجبة العشاء، والحمد لله مجلس الأمهات توفق في هذه العملية. ونظرا لحلول شهر رمضان الكريم قررنا باش نصلوا وجبات وعدة أطباق، فقررنا أنه يتم نصل وجبة السحور، حيت السحور تناكلو داكشي اللي شاط من الفطور، الا شاط شي حاجة ما شاط والو دوست ناس. بالنسبة للحريره كتبات 4 ايام، الحريره كتبات 4 ايام ما كتنصبش كل نهار. فاش كيأذن المؤذن كتاكل تمره ونص كاس د الحليب صغير ماشي د العنبه، وكتنوض تصلي. ملي كترجع كتشرب زلافه وحده ديال الحريره ماشي 3. من بعد كتاكل ما تيسر من داكشي ديال ال congélateur. ملي تيسالي لنا داكشي ديال ال congélateur كنلتجؤوا لموائد الرحمن، فهي موجودة في كل مكان، حيت حنا العيالات موجدين داكشي ديال 30 يوم. الا كليتي انت في 15 يوم حنا غير مسؤولين، واللي ما عجبوش الحال يطلع للرباط ولا يقطع الحالة المدنية. أمي جن الله يقول. Can you give me a little please? بغيتيني انا نعطيك هذا ليك؟ Yes. خاصك تخلصي. Okay, how much money? 20 درهم. What is that? غير اعطيني وانا غادي نوريك. ما كافيش. Okay, which one? هذا. That's expensive. احنا عندنا في المغرب هادشي غالي. Okay. يا خالتي الله جالسة تخزن تفياش على بعد تعلم شوية العربية. Look. بصحة والراحة يا اختي. I bought it from.